أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو راح نشوفوا مع بعض كيفية تصليح لامب ليد متوقف عن العمل. يعني هذا الفيديو هذا يعني ماهوش العمل تاعي يعني، لكن عندما كنت سأقوم بتصليح هذه اللامب هذه تاع المحل تابع المحل، قلت نعمل فيديو تستفادوا من هذا الفيديو إن شاء الله. اللامب هذه ليد في الداخل دائما نجدها متكونة من عدة لامبات صغار ليد. عندما تحترق واحدة منهم ينقطع التيار على المرور لأنهم مربوطين على التسلسل. الفتح أنا قمت بفتحها، هذه راهي مفتوحة، لكن ممكن نتحدث على طريقة الفتح. ممكن نقوم بفتحها عن طريق مفك يكون رقيق أو عن طريق فيتر قاطع، يعني نقوم بإدخاله من أحد النواحي، نقوم بإدخاله من أحد النواحي هكذا، ونقوم بتمريره ببطء حتى نقوم بنزع اللصق، لأنه بين هذا الجزء وهذا الجزء نجد هناك لصق. نقوم بتمريره على طول الدائرة هذه حتى نقوم بفتحها. مثل ما تلاحظوا لهنا، هنا أنا قمت فتحها، هذا جزء الغطاء وهذا الجزء اللي يعطينا الإضاءة. هذه اللمبات الصغار هذا هما اللي يمدون الإضاءة. هنا مثل ما تلاحظوا لماذا توقفت عن العمل؟ لأن إحدى هذه اللمبات هذم احترقت. هنا مثل ما تلاحظوا هنا مش راح نعمله، ممكن نقوم هنا مثل ما تلاحظوا يعني تفجرت خلاص كسرت. هنا أنا من المعتاد وش نعمل ننزع هذه ونقوم بتلحيم النقطتين فقط. يعني اللي يكون عنده هذا الجزء، ممكن كاين أشخاص يكون عندهم، ممكن يقوم بتركيب واحدة، لكن اللي ما عندوش ممكن ينزع هذه أو يقوم بالتلحيم النقطتين، يعني من الأعلى ومن الأسفل يقوم بتلحيمهم. هنا نقوم بنزعها وتلحيم النقطتين أحسن. يعني أنا دائما أضيف هذا الفلكس، هذا يساعد في ممكن تقوم بتلحيم النقطتين مباشرة من هنا إلى هنا. هنا مثل ما تلاحظوا يظهر لنا النقطتين، هنا هذه واحدة وهذه اثنين. نقوم بتنظيف المنطقة كي تظهر جيدا.
كما تلاحظوا عندنا نقطتين هنا، هذه المربع هذا وهذا. هنا نقوم بالتلحيم هذه النقطتين فقط. هنا مثل ما تلاحظوا عندما قمنا بالتلحيم يعني معناه هنا معناها التيار يمر من النقطة هذه إلى النقطة هذه. بس نقوم بتجريبها. نعم مثل ما تلاحظوا تعمل خلاص. هكا تمت عملية تصليحها. انه فيه اشخاص يقوموا برمي هذه لمبات الليد، يقوموا برميها عندما تحترق، وهي في إمكاننا أنه نقوم بتصليحها. بعد هذا نقوم بوضع لصق. ممكن وضع لصق ندير هنا في المنطقة هذه لصق على المنطقة هذه كاملة، ونقوم بغلقها. خلاص هكا نقوم استرجعنا اللمبة المحروقة. إن شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو. نشكركم على المتابعة، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.